يا من سليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من عرفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيع يا رسول الله، بأمي وأبي فتيك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من هليت يا نبي إيمان، يا من بجمالي ألهت الإحسان، يا من نورت قلوبا بالقرآن، يا حبيبي